اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وآمنوا برسوله يؤتكم كفلين من رحمته ويجعل لكم نورا تمشون به ويغفر لكم والله غفور رحيم. أما بعد، إنه لن يصلح أمر هذه الأمة إلا بما صلح به أولها، وأول هذه الأمة صلاحا وفلاحا وهدى وتقى هم صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم، وقد زكاهم بأبي هو وأمي عليه الصلاة والسلام بقوله: خير الناس قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم. وقال عليه الصلاة والسلام: النجوم أمنة للسماء، فإذا ذهبت النجوم أتى السماء ما توعد، وأنا أمنة لأصحابي، فإذا ذهبت أتى أصحابي ما يوعدون، وأصحابي أمنة لأمتي، فإذا ذهب أصحابي أتى أمتي ما يوعدون. رواه مسلم. إنهم الصحابة من اختارهم الله لصحبة نبيه ويكفيهم ذلك شرفا، وإن معرفة أخبارهم وسيرهم يضيء الطريق لمن أراد الطريق الموصل إلى جنات النعيم. وإننا اليوم معاشر الفضلاء مع سيرة رجل من أولئك العظماء، رجل عظيم القدر رفيع المنزلة، أنفق كل ماله في سبيل الله، نصر الرسول يوم خذله الناس، وصدقه يوم كذبه الناس. إنه أفضل الصحابة على الإطلاق، ما طلعت الشمس ولا غربت بعد النبيين والمرسلين على خير منه. لم يؤثر عنه أنه شرب خمرا قط، ولم يسجد لصنم، ولم يتعامل بالربا. إنه أكثر الناس شبها برسول الله صلى الله عليه وسلم، وهو علم من أعلام هذه الأمة، ولا يخفى على أمثالكم هذا العلم. إنه الصديق أبو بكر الصديق رضي الله عنه وأرضاه. والذي جعلني أختار هذا العلم ليكون علما لنا في هذه الجمعة هو قول النبي صلى الله عليه وسلم: إن من أمن الناس علي في صحبته وماله أبا بكر، ولو كنت متخذا خليلا غير ربي لاتخذت أبا بكر، ولكن أخوة الإسلام ومودته. أخرجه البخاري. إنه أبو بكر يا أحفاد أبي بكر أول من أسلم من الرجال. لو وزن إيمانه بإيمان الأمة لرجح إيمانه. وإن معرفة فضائله وسيرته من أسباب محبته. فإلى تلكم الصور والعبر في حياة هذا العلم. أول صورة في حياة هذا الجبل في بداية الدعوة، والدعوة لا زالت سرا، قام خطيبا يدعو إلى الله، فثار عليه المشركون فضربوه حتى أغمي عليه. فلما أفاق أول كلمة نطق بها: ما فعل رسول الله. كان همه الأعظم الرسول والرسالة، فجاءت إليه أمه تلح عليه أن يطعم شيئا، وهو يقول لها: ما فعل رسول الله. فتقول له: والله يا بني ما لي من علم بصاحبه. قال: اذهبي إلى أم جميل فاطمة بنت الخطاب فسليها. فجاءت إليها وقالت: إن ابني يسأل عن محمد. فمضت أم جميل إلى أبي بكر فوجدته صريعا، فقالت: والله إن قوما نالوا هذا منك لأهل فسق وكفر، وإني لأرجو أن ينتقم الله لك منهم. فقال أبو بكر: ما فعل رسول الله؟ قالت أم جميل: إنه سالم صالح بحمد الله. قال: أين هو؟ قالت: في دار ابن أبي الأرقم. قال: فإن لله علي ألا أذوق طعاما ولا شرابا حتى آتي رسول الله صلى الله عليه وسلم.
أحب رسول الله حبا يفوق حب النفس والمال والأهل والولد، وهكذا يجب أن يكون المؤمنون. ثم اتكى أبو بكر على أمه وأم جميل حتى أدخلتاه على رسول الله صلى الله عليه وسلم، فلما رآه النبي صلى الله عليه وسلم قبله ورق له رقة شديدة لما يرى منه، فقال أبو بكر: بأبي أنت وأمي يا رسول الله، ليس بي من بأس إلا ما نال الفاسق من وجهي يقصد عتبة. ثم قال: يا رسول الله، هذه أمي برة بولدها وأنت مبارك، فادع الله لها أن يستنقذها من النار. فدعا لها رسول الله صلى الله عليه وسلم ودعاها إلى الإسلام، فشهدت أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. أرأيتم لهذا الموقف يا عباد الله؟ والله لموقف أبي بكر هذا مع رسول الله في سبيل الحق ساعة أفضل من عبادة أحدنا عمره كله. يقول بكر بن عبد الله المزني: إن أبا بكر لم يفضل الناس بكثرة صلاة ولا صيام، وإنما فضلهم بشيء وقر في قلبه، إنه الإيمان، وكفى به هاديا ودليلا إلى جنات النعيم. صورة أخرى عنوانها التصديق، وبها سمي الصديق. لما أسري برسول الله صلى الله عليه وسلم إلى بيت المقدس، ثم عرج به إلى السماء، ثم رجع إلى مكة، وكل ذلك في ليلة، انتشر الخبر وكانت فتنة عظيمة، وارتد بعض من أسلم. وانظروا في موقف أبي بكر، جاءوا إليه يريدون أن يزعزعوا عقيدته، فقالوا: هل لك يا أبا بكر في صاحبك يزعم أنه أسري به الليلة إلى بيت المقدس وصلى فيه ورجع إلى مكة في ليلة؟ فقال أبو بكر: والله لئن كان قاله فقد صدق. فقالوا: أو تصدقه أنه ذهب الليلة إلى بيت المقدس وجاء قبل أن يصبح؟ قال: نعم. فما يعجبكم من ذلك؟ إني لأصدقه في خبر السماء يأتيه في غدوة أو روحة، أفلا أصدقه الآن؟ فاستحق بهذا الموقف أن يلقب بالصديق، وأعطانا درسا في كيفية التعامل مع ما يأتي عن الله وعن رسوله، وأنه لا مجال للرأي بعد ثبوت النقل ولا جدال، بل آمنا وصدقنا وسمعنا وأطعنا. صورة أخرى عنوانها التضحية والفداء. لما أذن لرسول الله صلى الله عليه وسلم بالهجرة، جاء إلى بيت أبي بكر. تقول عائشة: وبينما نحن جلوس يوما في نحر الظهيرة، وإذ برسول الله صلى الله عليه وسلم متقنعا في ساعة لم يكن يأتينا فيها أبدا، فيقول أبي بكر: فداء له بأبي وأمي ما جاء إلا لأمر. فدخل رسول الله صلى الله عليه وسلم فجلس على سرير أبي بكر وقال: أخرج من عندك يا أبا بكر. قال: إنما هم أهلك بأبي أنت وأمي يا رسول الله. قال: فإن الله قد أذن لي بالهجرة. قال أبو بكر وهو يبكي من الفرح: الصحبة يا رسول الله. قال: الصحبة يا أبا بكر. تقول عائشة رضي الله عنها: والله ما شعرت قط قبل ذلك اليوم أن أحدا يبكي من الفرح حتى رأيت أبي يبكي من الفرح. أخرجه البخاري. وتبدأ الرحلة وتبدأ معها التضحيات من أبي بكر وآل أبي بكر. ولما وصل رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى غار ثور، كان عبد الله بن أبي بكر يأخذ الأخبار من قريش في النهار ويوصلها إلى النبي صلى الله عليه وسلم وأبيه في الليل. وكانت أسماء بنت أبي بكر الصديق تأتيهما بالطعام. وكان عامر بن فهيرة مولى أبي بكر يتبع بغنمه أثر عبد الله بن أبي بكر الصديق ليخفي عن المشركين آثار الأقدام. تضحيات ومفاخر خالدات لم تجتمع إلا لآل أبي بكر رضي الله عنهم وأرضاهم. فنرى أيها الإخوة أن أبا بكر سخر كل ما يملك من أهل ومن مال ومن مولى
سخر كل ما يملك من أهل ومن مال ومولا على النبي صلى الله عليه وسلم في هجرته إلى المدينة. فأي فضل هذا وأي شرف هذا الذي حازه أبو بكر الصديق رضي الله عنه وأرضاه. ولذلك قال عليه الصلاة والسلام: ما نفعني مال قط، ما نفعني مال أبي بكر. فبكى أبو بكر رضي الله عنه وقال: هل أنا ومالي إلا لك يا رسول الله؟ ولما وصل المشركون إلى الغار قال أبو بكر: يا رسول الله، لو أن أحدهم نظر تحت قدميه لرآنا. فيقول له النبي صلى الله عليه وسلم: يا أبا بكر، ما ظنك باثنين الله ثالثهما؟ لا تحزن، إن الله معنا. ولقد أدرك الصحابة رضي الله عنهم عظم الدور الذي قام به أبو بكر في رحلة الهجرة، حتى قال عمر: والله لليلة من أبي بكر مع النبي صلى الله عليه وسلم في رحلة الهجرة خير من آل عمر. يقصد ليلة الغار إذ هو ثاني اثنين إذ هما في الغار، وبالغار إذ سميت بالغار صاحبا، وكنت رفيقا للنبي المطهر. ومكثا في الغار 3 ليال، والطلب لا زال مستمرا عليهما، والجوائز قد أعلنت للقبض عليهما. وكان أبو بكر يبكي وقد رأى الطلب وراء النبي صلى الله عليه وسلم، فيقول له النبي صلى الله عليه وسلم: ما يبكيك يا أبا بكر؟ قال: أما والله ما أبكي على نفسي، ولكن أبكي عليك يا رسول الله، والذي بعثك بالحق. إن قتلت أنا فإنما أنا رجل واحد، وإن قتلت أنت هلكت الأمة كلها. تضحيات في الأقوال وتضحيات في الأفعال. يقول حسان بن ثابت رضي الله عنه في مدح أبي بكر وفي تضحياته مع النبي صلى الله عليه وسلم: إذا تذكرت شجوا من أخي ثقة فاذكر أخاك أبا بكر بما فعل. التالي الثاني المحمود مشهده، وأول الناس منهم صدق الرسل، والثاني 2 في الغار المنيف، وقد طاف العدو به إذ صعد الجبل. وكان حب رسول الله قد علموا من البرية لم يعدل به رجلا، خير البرية أتقاها وأرأفها بعد النبي وأوفاها بما حملا. ألا رضي الله عن أبي بكر وعن آل أبي بكر. اللهم رضهم وارض عنهم، اللهم رضهم وارض عنهم، اللهم رضهم وارض عنهم. وللحديث بقية في الجمعة القادمة. أستغفر الله وأتوب إليه، أستغفر الله وأتوب إليه، أستغفر الله وأتوب إليه، فاستغفروه وتوبوا إليه أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله جل وعلا، فمن اتقى الله نجا في الدنيا والآخرة. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد، واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. أيها الأحبة في الله، لا زال الحديث موصولا عن سيرة أعظم رجل عرفته البشرية بعد النبيين والمرسلين، إنه أبو بكر الصديق رضي الله عنه وأرضاه. وأما منهجه في الدعوة إلى الله فعجب بعده عجب، وكان شعاره: الأقربون أولى بالمعروف. فلما كان حريصا على إسلام أمه وأسلمت كما مر معنا في الجمعة الماضية، ازداد حرصه على إسلام أبيه. فكان النبي صلى الله عليه وسلم يوما جالسا في المسجد، فجاء أبو بكر بأبيه يقوده وكان قد عمي،
فلما رآه رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لأبي بكر: هلا تركت الشيخ في بيته حتى أكون أنا آتيه فيه، وذلك إكراما لأبي بكر. فقال أبو بكر رضي الله عنه: يا رسول الله، هو أحق أن يمشي إليك من أن تمشي إليه أنت. فأجلسه رسول الله صلى الله عليه وسلم بين يديه، ثم مسح على صدره وقال له: أسلم تسلم. فأسلم أبو قحافة والد أبي بكر الصديق رضي الله عنهما. ولهذا من مناقب أبي بكر عظيمة التي حظي بها دون سواه أن أباه وأمه وأبناءه وبناته كلهم على الإسلام. ومن مناقبه ومفاخره أن 6 من 10 المبشرين بالجنة أسلموا على يديه، وأسلم غيرهم خلق كثير، ليرسل للأمة رسالة أن الدعوة إلى الله عز وجل هي المضمار الحقيقي للتنافس. قال عليه الصلاة والسلام: لأن يهدي الله بك رجلا واحدا خير لك من حمر النعم. والله عز وجل قد جعل وظيفة الأنبياء هي الدعوة إلى الله، ونحن أمناء الله على رسالته ومستخلفون بتبليغ دين الله. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. وأما إنفاقه لماله في سبيل الدعوة إلى الله فحدث ولا حرج، فقد أنفق رضي الله عنه جزءا كبيرا من ماله في شراء العبيد وعتقهم لله وفي الله، فهو واهب الحريات ومحرر المستضعفين من المؤمنين، يسيل قلبه رقة ورحمة على الضعفاء والأرقاء. وذات يوم مر أبو بكر على أمية بن خلف وهو يعذب بلالا رضي الله عنه، فقال له أبو بكر: ألا تتق الله في هذا المسكين؟ ثم اشتراه فأعتقه. وكان عمر يقول: أبو بكر سيدنا وأعتق سيدنا، يعني بلالا. أخرجه البخاري. وأعتق غيره كثير. ولم يكن أبو بكر يقصد بعمله محمدة ولا جاها ولا دنيا، وإنما كان يريد وجه الله تعالى ذي الجلال والإكرام. ولذلك قال له أبوه: يا بني، إني أراك تعتق رقابا ضعافا، فلو أنك إذ فعلت ما فعلت أعتقت رجالا جلدا يمنعونك ويقومون دونك، أي أعتقت رجالا أقوياء يدافعون عنك عند المصائب. فقال أبو بكر: يا أبتي، إني أريد ما أريد لله عز وجل. فأنزل الله فيه: فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى، إلى آخر الآيات في سورة الليل، التي قال الله فيها: وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى. قال الحافظ ابن كثير رحمه الله: ذكر غير واحد من المفسرين أن هذه الآيات نزلت في أبي بكر الصديق رضي الله عنه وأرضاه. ولكم أن تتأملوا معاشر الكرماء في قوله تعالى: ولسوف يرضى. فأي متاع يساوي ولسوف يرضى؟ لا الدنيا ولا متاعها ولا زخرفها وزينتها تساوي ولسوف يرضى. فالذي وعده بالرضا هو أكرم الأكرمين وأرحم الراحمين سبحانه وتعالى. فكان رضي الله عنه تقيا كريما جوادا بذالا لأمواله في طاعة مولاه ونصرة رسوله صلى الله عليه وسلم. يقول عمر بن الخطاب رضي الله عنه: أمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم يوما أن نتصدق، فوافق ذلك مالا عندي، فقلت اليوم أسبق أبا بكر إن سبقته يوما. فجاء عمر بنصف ماله، فقال عليه الصلاة والسلام: ما أبقيت لأهلك؟ قلت مثله. وأتى أبو بكر رضي الله عنه بكل ما عنده، فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا أبا بكر، ما أبقيت لأهلك؟ فقال رضي الله عنه: أبقيت لهم الله ورسوله. فقال عمر: والله لا أسابقك إلى شيء أبدا. عباد الله،
وأما الإنفاق مع الغير فلا يقواه إلا أصحاب النفوس الأبية الكريمة. ففي حادثة الإفك في قصة اتهام عائشة رضي الله عنها كان ممن يشيع الخبر بين الناس مصطح بن أثاثة، وكان أبو بكر الصديق ينفق عليه لقرابته وفقره، فلما أنزل الله عز وجل براءة عائشة رضي الله عنها قال أبو بكر: والله لا أنفق على مصطح شيئا أبدا بعد الذي قال لعائشة ما قال، فأنزل الله عز وجل: ولا يأتل أولو الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم. فقال أبو بكر: بلى والله إني أحب أن يغفر الله لي، وأرجع إلى مصطح النفقة وقال: والله لا أنزعها منه أبدا. من الذي يقوى على ذلك أيها الأحبة؟ تحسن إلى رجل وتتودد إليه وتعطيه من حر مالك وهو يطعن في عرضك من ورائك، ثم تحسن عليه مرة أخرى. فرضي الله عن أبي بكر. وهذه والله هي النفوس الزكية التي تطهرت بنور الله وامتثلت أمر الله، الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس، والله يحب المحسنين. معاشر المسلمين، كان النبي صلى الله عليه وسلم يطلق عبارات صريحة في الدفاع عن أبي بكر، فقد أخرج البخاري في صحيحه عن أبي الدرداء رضي الله عنه قال: كنت جالسا عند رسول الله صلى الله عليه وسلم إذ أقبل أبو بكر آخذا طرف ثوبه حتى أبدى عن ركبته، فلما رآه النبي صلى الله عليه وسلم قال: أما صاحبكم فقد غامر، أي أنه وقع في هول وخطر، فأقبل حتى سلم على النبي صلى الله عليه وسلم، ثم قال: يا رسول الله، إن كان بيني وبين عمر شيء فأسرعت إليه أي أخطأت عليه، ثم إني ندمت على ما كان مني، فسألته أن يغفر لي فأبى علي، فتبعته البقيع حتى تحرز بداره مني وأقبلت إليك يا رسول الله، فقال عليه الصلاة والسلام: يغفر الله لك يا أبا بكر، يغفر الله لك يا أبا بكر. ثم ندم عمر أنه لم يقبل عذر أبي بكر، فخرج يبحث عنه حتى أتى منزل أبي بكر فلم يجده، فعلم أنه عند رسول الله، فأقبل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، فجعل وجه النبي صلى الله عليه وسلم يتمعر حتى أشفق أبو بكر أن يكون من رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى عمر ما يكره، فجثى أبو بكر على ركبتيه وقال: يا رسول الله، كنت أظلم، أي أنا أظلم منه، أنا البادئ بذلك. فيقول عليه الصلاة والسلام مبينا مكانة أبي بكر وفضل أبي بكر وحب أبي بكر: إن الله بعثني إليكم فقلتم كذبت، وقال أبو بكر صدقت، وواساني بنفسه وماله، فهل أنتم تاركوا لي صاحبي؟ فهنيئا له هذا الحب وهذا التقدير والإجلال من النبي صلى الله عليه وسلم. وقد سئل عليه الصلاة والسلام: من أحب الناس إليك يا رسول الله من الرجال؟ فقال عليه الصلاة والسلام: أبو بكر. وفي الفضائل للإمام أحمد بسند صحيح قال عليه الصلاة والسلام: أتاني جبريل فأخذ بيدي فأراني باب الجنة الذي يدخل منه أمتي، فقال أبو بكر: وددت يا رسول الله أني معك حتى أنظر إليه، فقال عليه الصلاة والسلام: أما إنك يا أبا بكر أول من يدخل الجنة من أمتي. ومن أعظم المواقف ثباتا في حياة الصديق رضي الله عنه عندما انتشر خبر وفاة النبي صلى الله عليه وسلم والناس بين منكر ومصدق، فعندما وصل الخبر أبا بكر دخل على رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو مغطى ببرد حبرة، فكشف عن وجهه فقال: إنا لله وإنا إليه راجعون.
ثم أقب عليه فقبله وبكى وقال: بأبي أنت وأمي يا نبي الله، طبت حيا وميتا، والله لا يجمع الله عليك موتتين، أما الموتة التي كتبت عليك فقد متها، ثم لن تصيبك بعدها موتة أبدا. ثم غطى وجه رسول الله صلى الله عليه وسلم وخرج إلى الناس، فرأى عمر رضي الله عنه يكلم الناس ويتوعد ويهدد من زعم أن محمدا صلى الله عليه وسلم مات، فقال له: اجلس يا عمر، فأبى عمر أن يجلس، فأقبل الناس على أبي بكر فحمد الله وأثنى عليه، ثم قال: من كان يعبد محمدا فإن محمدا قد مات، ومن كان يعبد الله فإن الله حي لا يموت. ثم تلا قول الله: وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل، أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم، ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا، وسيجزي الله الشاكرين. يقول ابن عباس رضي الله عنهما: والله لكأن الناس لم يعلموا أن الله أنزل هذه الآية حتى تلاها أبو بكر. أقول ما سمعتم وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم، فاستغفروه وتوبوا إليه، إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. عباد الله، وفي غمرات الحزن والأسى وقبل أن يدفن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان الاجتماع في سقيفة بني ساعدة ومبايعة أبي بكر بالخلافة، ولم يكن رضي الله عنه حريصا على الخلافة، لكن لما خاف الاختلاف قبل بها. وقال عمر: إن الله قد أجمع أمركم على خيركم صاحب رسول الله صلى الله عليه وسلم ثاني اثنين إذ هما في الغار، فإنه أولى الناس بأموركم، فقوموا فبايعوه. فبايع الناس أبا بكر، ثم قام أبو بكر رضي الله عنه وصعد المنبر وخطب الناس فحمد الله وأثنى عليه، ثم قال: أما بعد أيها الناس، فإني قد وليت عليكم ولست بخيركم، فإن أحسنت فأعينوني، وإن أسأت فقوموني. الصدق أمانة، والكذب خيانة، والضعيف فيكم قوي عندي حتى أرد له حقه إن شاء الله، والقوي فيكم ضعيف عندي حتى آخذ الحق منه إن شاء الله. لا يدع قوم الجهاد في سبيل الله إلا ضربهم الله بالذل، ولا تشيع الفاحشة في قوم قط إلا عمهم الله بالبلاء. أطيعوني ما أطعت الله ورسوله، فإن عصيت الله ورسوله فلا طاعة لي عليكم. وكانت خلافته 200 يوم، وفيها من العدل والحكمة والإنصاف ما الله به عليم. وحلت سكرات الموت بأبي بكر بعد أن عهد بالخلافة لعمر، وقدم للرسالة والرسول والأمة ما قدم، حتى جاء في الأثر: ما من صاحب يد إلا وكافأناه عليها إلا أبا بكر، فإن له عند الله يدا يكافئه بها يوم القيامة. رحل أبو بكر وخلف بعده من التركة عبدا حبشيا، وبعيرا كان يسقي عليه، وعباءة لا تساوي 5 دراهم، فبعثت بها عائشة رضي الله عنها إلى عمر، فبكى عمر وهو يقول: رحم الله أبا بكر، لقد أتعب من بعده. فيقول الصحابة: يا عمر، ردها على عياله، هم أحوج لها. فقال عمر رضي الله عنه: والذي بعث محمدا بالحق نبيا لم يكن ليخرجها عند الموت وأردها على أهله بعد الموت، ولكن أهله أهلي وعياله عيالي، أو كما قال رضي الله عنه. وادعى الصديق الأمة بعد أن جعل من نفسه مثلا للداعية والعابد
العابد والزاهد والخليفة والوالي. ثبت مع النبي صلى الله عليه وسلم في أصعب المواقف وجميع المشاهد، وحقق في 2 من خلافته ما لا يفعل في مئات السنين. والبشر لا تقاس بأعمالها لكن بهممها وأعمالها. وهكذا عباد الله طويت صفحة مشرقة في تاريخ الإسلام، فرضي الله عمن خطها وأرضاه. ولا بد للأمة أن ترجع لتاريخها، أن ترجع لرجالها حتى تتعظ وتعتبر وتتشبه. وأنتم كهم، ومن يشابه أبه فما ظلم، فتشبهوا إن لم تكونوا مثلهم، إن التشبه بالكرام فلاح. اللهم إنا نشهدك ونشهد ملائكتك وجميع خلقك أننا نحب أبا بكر وآل أبي بكر، ونحب أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم. اللهم احشرنا في زمرتهم، اللهم احشرنا في زمرتهم، اللهم احشرنا في زمرتهم. اللهم رضهم وارض عنهم، اللهم رضهم وارض عنهم. اللهم اجمعنا بالصديق في مقعد صدق عند مليك مقتدر يا ذا الجلال والإكرام. اللهم صل وسلم وزد وبارك وأكرم وأنعم على عبدك ورسولك محمد